سلام البنات، كي راكم؟ جيسبر قاع تكونوا غايا. جيتكم اليوم هاد لا فيديو لي يا لونطون وانتم تقارعوا فيها. كوم فو سافي تري بيان البنات، من النهار الاول اللي تبعوني، من النهار اللي حليت لاشين تاعي، درت لو مارياج تاعي لو موا دو نوفمبر كيما على بالكم. ومن لو موا دو نوفمبر يا ربي جي بوبليي واحد 3 ولا 4 فيديو. ثم حتى الموا ديسمبر من تما ما زدتش حطيت اون نوفيل فيديو. السبه سي كو كل خطره تخرج لي حاجه بين لو طرافاي الدار اي تو. اون بليس دو سا قلت لكم بلي غادي نسكن وحدي، دونك راكم عارفين ماشي سهله تأقلم من النهار الاول. مي الحمد لله تاليه كامل من نعاود كاع ندير فيديو دارها بيا البورطابل تاعي. دونك فوالا، هذه هي. ما راحش ندخل بزاف في لي ديتاي. المهم اليوم جيتكم افيك اون نوفال فيديو. هاد لا فيديو راح تكون على لي كادو اللي وصلوا لي نهار لو مارياج. كلكو كادو راح نوريكم، كلكو كادو اللي هما من لا فيسيل ولا الكتروميناجي. ما راح نوريكم كامل الالكتروميناجي، مي نوريكم باش بوغ افوار اون ايدي هكا واش تقدروا ديروا كوم كادو كي تكونوا انفيتي لكاش مارياج ولا اون سي جامي. المهم راح نبداو بسم الله. دونك البنات كيما راكم تشوفوا هنايا فوق البوتاجي راني حاطه اون سوبيير بالغرافه تاعها. راني حاطه هذا الرونجمون تاع لي زيبيس بور لو مومون بلا ما شريت لي زيليمون تاعي باسكو مازال ما درتش لي زيليمون في لا كويزين. دونك راهي قاعدت لي كيما هاك صوالح اللي نسحقهم ونخدم بهم تو لي جور راني حاطتهم قدامي بلا ما دبرت لي زيليمون. دونك راح نبداو بهاد لا سوبيير كيما راكم تشوفوا. هاد لي سوبيير البنات شفتهم ينباعوا في سونتر كوميرسيال تاع حاج عمار البنات اللي سكنوا في مستغاليم. بور لي زوطخ ولايه ما نجمش نقول لكم. كيما راكم تشوفوا فيها هاد الغرافه كيما هاك. هاد الغرافه فيهم زوج يدين، سي براتيك الدراري صغار سورتو. حاجه شابه تاني الا بغيتو تشروها لرمضان ان شاء الله. اون فا باسي هذا لو رونجمون تاع لي زيبيس. هذا لو رونجمون تاع لي زيبيس في الكولور فيرت، ما جانيش مع لا كويزين اللي هي راهي في البيج، مي انا حاطاتو بور لو مومون بلا ما شريت ان اوتر رونجمون كيما يبغي خاطري. دونك فوالا البنات كيما قلت لكم هادين حاطتهم فوق البوطاج. دروك اون فا باسي للالكتروميناجي ولا سوا لي روبو اللي وصلوني. كيما راكم تشوفوا هنايا راني حاطت لكم كلكو روبو. هادو البنات كيما قلت لكم وصلوني كوم دي كادو. دونك عندي هذا. دونك كاين هذا الرونجمون تاع بلوتو هذا الروبو باتور تاع كوندور. البنات هذا الباتور مليح بزاف وماشي غالي، موالم لو بري تاعو. اون بليس دو سا يقعد ديجا. حنا كان عندنا واحد في دارنا وزد مون بير عطاهولي هذا، دونك ديته عطاهولي كوم كادو جو لي غاردي. وحاجه شابه تاني كيما راكم تشوفوا هنايا فيه هاد الفوي تاعه. وفوالا الباتور كيفاش يجي داير. فوالا كيما راكم تشوفوا هنايا في لا فيديو. حاجه شابه اون بليس دو سا كلاس، ماشي جاي مودرن كيما نقولوا. وفيه تاني هادوك لي فوي تاع اللي تضربوا بهم طلعوا بهم لا مايونيز ولا تنجموا تطلعوا بهم شونتيي تاني. دونك فوالا راح نرجعوا في بلاصتو خاطر كيما قلت لكم البنات مازال ما درتش لو رونجمون في لا كويزين. دونك بور لو مومون مخليه الصوالح في لي كارطون تاعهم بلا ما جبت ان رونجمون. فوتو تاني لو دوزيام كادو تاع مون بير اللي هو هاد الكافيتيير تاع كوندور اوسي. هاد الكافيتيير مليحه وي، مي تدوموندي بزاف، تبغي بزاف نقاوه، تبغي تو لي جور تنقيها تو لي جور، زعما تكوني معاها تكوني واقفه عليها كيما نقولوا. دونك راح نحلها لكم هكا باش تشوفوا معايا. دونك فوالا البنات كيفاش تجي دايره وفيها الزر تاعها بالزجاج. دركا راح نفوتو هذا لو روبو اشواغ تاع بوش. كيما نعرفوا كاع بلي بوش سي اون تري بون مارك. راح نحله لكم هكا باش تشوفوا معايا. يجي فيه هذا باش تخلطي تخدمي به لي كريم ولا، وفيه هذيك الدوزيام بارتي باش
باش تقطعي به سواء قزبر سواء بصل سواء اللحم ولا كيما تبغي. دونك انا ديجا تيستيته البنات، رجعته للكارطون تاع غير باش نوريه لكم برك. ديجا تيستيته وخدم لي تري بيان. كاش نهار ندير لكم اون فيديو عليه باش تقدروا ديروا به. باغ اكزومبل كيما هنايا في الورقه دايرين لكم لو بيرسيل، دايرين لكم تخلطوا به لا كريم، دايرين لكم تطحنوا به لا فيوند، كل شيء. دونك لازم ننصح به البنات اللي يكونوا يوجدوا في سكنتهم، لازم لهم ان روبو كيما هذا. ensuite راح نفوتو هذا لو ميكسور، لو برا ميكسور هذا تاع لا مارك ساب. انا داروا لي كادو، داروا لي واحد 2 ولا 3، انا ديت غير لا ميور مارك اختاريتها و لي دي زوتر مديتهم. دونك جي غاردي هذا خدمت به تاني، il marche très bien، عجبني. دونك فوالا تلقاو في هذاك لو بول تاعهم بلاستيك لو بغا ميكسور تاعه، تقدروا تحلوه باش pour le ranger. دونك فوالا. ensuite هنا راح نفوتو هذا الميكسور تاع pour les jus et tout. هذا سي de la marque هادي je la connais pas، c'est la première fois نشوفها. دونك هذا الميكسور فيه كيما راكم تشوفوا جاي كولور اون اينوكس، والزير تاعه جاي زجاج البنات، وثقيل فريمون ثقيل حتى انا ما نطيقش نرفده. دونك فوالا. سورمون ما يكونش غالي بزاف، والزير تاعه كيما راكم تشوفوا هنايا في لا فيديو فيه تقدرك شغل كي العبار كيما حنا نقولوا. فريمون لي كادو اللي وصلوني والله لا تري براتيك، والحمد لله يا ربي. كاين غير كلكو كادو اللي تعاودوا، مي فرانشمون الناس لي زانفيتي خمو في حاجه براتيك اللي نسحقوها تو لي جور. وفريمون انا هادو صوالح نخدم بهم البنات، نجبدهم ونخدم بهم. دونك فوالا. هذا فيغارو باسي ولا الحداد من لا مارك كالور. هذا الحداد البنات، حداد تاع لا فابور، يخدم بلا فابور. وكما راكم تشوفوا هنايا توت لي زانفورماسيون اللي عليه. انا مازال ما خدمتش به، je l'ai pas encore testé. كما راح تشوفوا معايا بلي مازال في لومبالاج تاعو. دونك راح نحله ونوريه لكم كيما هكا تشوفوه معايا. دونك تلقاو فيه كيما راكم تشوفوا لو كاتالوج تاعه سي نورمال، وراح تلقاو الحداد بروحو، وتلقاو واحد كوم ان سيبور. هذاك هو اللي تحطوه عليه كي تكونوا تحدوه. هو اون بليس دو سا هو اللي يعاونكم باش ديروا لا فابور تاعكم. دونك فوالا. هذا هو. وهادو البنات غاليين شويه. دونك فرانشمون هذا اللي دار هذا لو كادو جو لو ريميرسي انفينيمون. دركا البنات on va passer la vaisselle. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا تاني وصلتني بزاف لا فيسيل كوم كادو. كاين هذا لو بروميير كادو اللي فيه هادو لي بلا اللي يدخلوا في الفور، فيه ان انسامبل دو 4 بياس، وكاين 2 بياس اللي عندهم البلاع تاعهم، وهذاك البلاع ميم تقدروا تدخلوه للفور وتقدروا ديروه كوم ان بلا. هذا لو بروميير البنات ديجا طيبت فيه وما نحرق لي ما والو، يتنقى فاسيلمون. هذا شفتهم البنات عند سونتر كوميرسيال تاع الحاج عمار. هو حاج عمار يبيعهم انديفيدويلمون، سيتادير تلقاو كل بلا وحده. ونفوتو لو دوزيام كادو هنايا. هاد لو كادو تاني سي ان انسامبل. هاد لونسامبل فيه 26 بياس. لي 26 بياس فيهم كيما نقولوا حنا زلافه كبيره، وفيهم 6 غرافه، فيهم 6 طباسه اوفال، وفيهم ديزاسيت كروز. نورمالمون فيهم تاني غرافه صغار. اللي راني عاقله انا مازال ما حليتهش كاع، راح نحلله لكم نوري لكم هكا ابوبري لو موديل كي داير. راح نجبد لكم اون اسيت ولا تشوفوا هكا لو ديزاين تاعها كي داير. دونك فوالا فيها اون بتيت فلور كيما هكا فلورانج سامبل وشباب تاني بريزونطابل، تقدروا تحطوه ميم للضياف.
وينصاب كيما هكا دو سو جونغ دونسومبل البنات ولا سو جونغ دو سيرفيس ينصاب بزاف في رمضان. فوتو ان اوتر سيرفيس، هذا لو سيرفيس تاني فيه 19 بياس وراح نحلها معاكم هكا باش نشوفوا. انا ديجا جبت منه دو زاسيات راني نستعملهم بور تو لي جور. راح نحله لكم هكا باش تشوفوا كي داير. هاد لو سيرفيس البنات يجي كاع بلون، ما في حتى موتيف هكا صغير ولا. شوفوا الزلافه تاعه قداش كبيره تاني. سي براتيك هذا لرمضان. وشفته ينباع تاني في السونتر تاع حاج عمار. مي جو بونس تلقاوه ان بو بارتو عند الحوانيت تاع لا فيسيل. دونك فوالا فيه دي زاسيات صغار كما قلت لكم. سي تري براتيك لرمضان ان شاء الله. ان اوتر كادو مودرن اي تري كلاس هما هاد السيرفيس تاع المغارف مع الفراشيط والخدامات تاعهم. دونك انا هادو غادي نخليهم سبيسيالمون لي زانفيتي هكا كي يجوني الضياف ولا راح نخليهم لهم ولا جو بو لو غاردي هكا تاني في الدار. دونك فوالا ما بغيتش نجبدها بور تو لي جور كيما راكم تشوفوا. سي ان سيرفيس زعما نقولوا حنايا كلاس. دونك جو بريفير نخليه للضياف. دونك فوالا هنا تاني وصلتني اون سوبيير بالغرافه تاعها. جيم بيان هاد سو جور دو سيرفيس كيما هكا تاع السوبيير اللي يجيو هكا بلو كشو ستيل قديم. دونك شوفوا الغرفيه كي تجي دايره. جو بونس هذه هي اللي راح نخدم بها في رمضان ان شاء الله. وصلتني اوسي اون اوتر سوبيير هذه فيها 21 بياس. وهاد 21 بياس فيهم لا سوبيير كبيره ولي زاسيت تاعهم جايين جوغ كاري. ميم الغرافه تاعهم جايين تاني ستيل كاري كيما هكا. راح نوريه لكم هكا باش تشوفوا نوري لكم ابوبري موديل كي داير. تاني هادو البنات ماشي غاليين. هاد لا سوبيير كامله شفتهم ساومت مع الضربه يا ربي 200 ميل ولا ميم با. دونك فرانشمون راهي كاينه لا فيسيل في بلادنا الحمد لله. دركا راح نفوتو السيرفيس تاع الكيسان. دونك وصلني هذا لو بروميير سيرفيس فيه هذا السيرفيس تاع لا مارك لومينارك البنات. كيما نعرفوا لومينارك سي اون تري بون مارك تاني. هذا السيرفيس فيه الزير وفيه 6 تاع الكيسان دو بليزيور كولور. دونك فرانشمون سي دو لا تري بون كاليتي وحاجه مليحه اللي تقعد تاني. دونك فوالا هذا هو لو بروميير سيرفيس تاع الكيسان اللي وصلني كوم كادو بيان سور. وصلني اوسي هاد لي دو بياس كيما حنا نقولوا ديري فيهم كيما تبغي، سواء ديري فيهم طاجين حلو ولا ديري فيهم السكر ولا ديري فيهم لي غاتو. انتي واش تبغي تحطي فيهم. كاين هذا هذه لا بروميير بياس اللي جايه ترونسبارونت بالدوغي. وكاين هاد لا دوزيام بياس اللي جايه بيضه بالدوغي. هادو البنات جبونس ماشي غاليين، يديروا واحد 15 ميل ولا 20 ميل. فرانشمون حاجه شابه اللي سورتو تنصاف في رمضان. وصلني اوسي هاد لو سيرفيس تاع الكيسان. هذا فيه 12 كاس تاني تاع لا مارك لومينارك. ولا مارك لومينارك سي اون تري بون مارك كيما قلت لكم وماشي غاليه بزاف. انا ديجا قلعت ربع كيسان راني نخدم بهم وخليت هادوك 4. انسويت وصلني هذا تاني لو سيرفيس تاع كيسان بالزير تاعهم. تاني فيه 6 تاع الكيسان وزير. اون باس دركا البنات الكيسان تاع لاتاي. كاين هذا لو بروميير سيرفيس اللي فيه 12 فيه 6 تاع الكيسان. كانوا طوندونس واحد لو مومون يجو كيما هكا كيسان تاع لاتاي دو بليزيور كولور.
وصلني اوسي كوم كادو هاد السيرفيس ولا هاد لي فيغين هادو تاع سالاد دو فروي. وصلني 12 فيها 12 بياس. وصلني اوسي هاد لو سيرفيس تاني تاع لاتاي. هذا السيرفيس عجبني بزاف، جاي شغل سامبل اي كلاس. بالك شفتي نتباع لو ميم موديل تاني عند حاج عمار، بالك جو في اشتي واحد اخر فيه 6 هكا باش يولي عندي 12 كاس. نفوتو لو كادو سويفون. هاد لو كادو فيه ان انصومبل تاع طباسه. هادو طباسه هادو افلور اللي خرجوا ان سيغتان مومون، خرجوا لا مود. فيه 6 تاع لي زاسيات صغار ووحده كبيره بور لا طارت جو بونس. هادو ومام تقدروا تخدموا بهم بور لي غاتو تراديسيونيل تاني سا مارش. On passe le cadeau suivant. Le cadeau c'est on peut dire c'est un saladier ou là une grande assiette. تقدر ديري فيه لي فروي ولا كل وحده ولا زيدات تاعها. وصلوني اوسي لو ميم كيفاه وهما صغار. وصلني اوسي هاد لو طاجين، هاد الطاجين ماروكان جاي كاع في البلون في السامبل، حاجه شابه تاني. ensuite كيما راكم تشوفوا هنايا وصلني هاد لو كادو تاني. مش عارفه كيفاش يسموهم، مي تحطوا فيهم لي مادلين وكاع جايين ترونسبارون وتبريزونطو فيهم سوا اون تارت ولا ان كيك كان عندكم ولا لي مادلين ولا نيمبورط كيل غاتو. سي بريزونطابل تاني سورتو في لي زانيفرسير. وصلني اوسي هاد لو كادو سي ان انصومبل تاع طاجين. فيه واحد كبير وواحد صغير عليه. انا هنا راني نطيب في الكبير كما راكم تشوفوا، راني نطيب في اللوبيا. دونك يلي تري بيان هاد الطاجين، وراني نطيب فيه تو لي جور اون اتوندون نشري ان اوتر اللي نبدل ما بيناتهم. وصلوني اوسي هاد لي فيغين تاع الديسير، نسيت باش نوريهم لكم خطره الاولاد. دونك فوالا هذا هو لو كادو تاني. دونك فوالا هذا سي ان اوتر كادو. On passe le dernier cadeau. Le cadeau c'est un service تاع حمايات تاع tous les jours. مازال ما خدمتش بهم، مازال ما تستيتهمش. دونك فوالا هذا هو لو dernier cadeau. كما قلت لكم البنات كاين دوطخ كادو اللي ما قدرتش نوريهم ولا باش ما تجيناش لا فيديو تاني طويله. فوالا جو ريميرسي كامل الناس اللي جابوا لي دي كادو. فرانشمون دي كادو كيما هكا ينصابوا بزاف كي تكون سورتو راح دير دارك وحدك. دونك فوالا البنات خليكم تهلاو في رواحكم. على بروشين فيديو ان شاء الله، وان شاء الله ما نطولش عليكم. تهلاو في رواحكم اي سلامه.